بيروت، آخ يا بيروت، بيروت أم الشرائع، بيروت بلد السياحة، بيروت عاصمة العالم. مين ما بيعرف بيروت؟ في كتير عالم ما بتعرف عواصم كبيرة، بس كل العالم بيعرف بيروت. سبحان الله، دخيل اسمه. يا جماعة، اللي صار ببيروت كان لازم يصير، بس مش بهالقوة. كنا بحاجة لل shock، كنا ميتين، كنا ميتين، والميت بده shock كهرباء تيجرب، بس اجى shock كتير قوي. يمكن في ناس لازم كانوا بدهم shock هالقد تيوعوا، وفي ناس قد ما تعمل لهم shock ما رح يوعوا، ويضلوا نايمين، ما في مشكلة، وإذا بيموتوا أحلى. بس الوعي بيوعى بنشاط وبحيوية، وبيروت على ظهره بتقوم. و شو بدي أقول لكم؟ الحمد فيك هلا لله. على الساعة 6 كنت زعلان وعم تبكي، ليش؟ وعيت بكير اليوم، فتحت، صرت افتح هيك واتسابات، طلع بوجهي بنية عم تهبط وعالم عم تهرب بالليل، طلع بوجهي ناس عم تحكي كلام بلا طعمة كأنه قاعدة بالمريخ. طلع قدامي ناس زعلانة، طلع قدامي مرضى راكدة وحاملة طفلين ثلاثة بإيدها، طلع قدامي أم عمالة تبكي على ابنها اللي تأخروا لحتى يشيلوه. شو بدي أقول لك؟ شو بدي أخبرك؟ كله منيح. بيقولوا طائر الفينيك، هو اللبناني هو طائر الفينيك، هو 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 شخصيا. بعمرها الأرض ما عملت إنسان، بس الإنسان بيعمل أرض. والإنسان اللبناني عظيم جدا. ما بعرف شو بدي أقول لكم بعد أكثر من هيك، بس بعرف توني حرب ودراما ومشاكل اقتصادية وأنت على قدك، ليش بعدك أيمن بلبنان؟ أيمن لأنه لبنان. انتبه، لبنان، لبنان هذا لبنان، هذا لبنان، ما منه، ما بعرف لبنان. يعني كيف بيقولوا مثلا، يعني بعيد الشبه، يعني بيقولوا النبي فلان والنبي فلان، هذا لبنان، هذا من مصاف الأنبياء. طب ما هذا لبنان، يعني ما بعرف. الأوكراني بيقول لك لبنان، الروسي بيقول لك لبنان، أنا ما بقول روسيا مثلا، ما بعرف. لبنان سبحان الله عنده هو شيء، هو مش بلد، هو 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 حالة، هو مثل ما قال البابا بولس، هو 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 رسالة، يعني فسرها رسالة. شو هي رسالة؟ رسالة بتنحفظ بالقلب. هو موجود بالتوراة، موجود بالإنجيل، مش موجودة مثلا دول العالم، موجود لبنان، مذكور لبنان. بنهاية العالم بينذكر لبنان. نرجع نبني لبنان؟ ايه لبنان، لا انتبه انتبه، بناء لبنان شو بدهم فيه؟ كلهم شو بدهم فيه؟ لبنان هيك والله، هيك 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 دغري دغري دغري، ما بعرف. أنا مأكد إنه لبنان هيك. هلا هيدا كله يفل، يتركوا الشعب اللبناني؟ شو بك؟ نحن في عنا dépôt برا، dépôt قيمته 15 20 مليون لبناني. يا عم هذا dépôt ما حدا عنده اياه. امريكا قد ايه؟ 500 مليون عندها، عندها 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 ضرب 20 برا منهم او ضرب واحد، لا تلاقي في 500 واحد، 500 مليون امريكاني، في عندهم مليون حول العالم. نحن 4 مليون، عندنا 20. عم تتخيل المشهد؟ هي هيك كلهم بصبوا وكله بحب لبنان. بتلاقي خلقان هو برا وامه خلقانه برا وبيه خلقان برا، بس جده لبناني بيرجع بيقطع ticket، بيدفع 4 5000 دولار، بيجي على ضيعته اللي بيبرم على بيت وين بيطلع بيتصور حد الدرج مهبط. طيب مين بيعملها هيدي؟ ما حدا بيعملها، ما حدا الا اللبناني. شو بنقول لهم اللبنانية برا؟ شو بدي اقول لهم؟ بدي اقول لهم؟ ما بقول لهم شيء، ما هن بيعرفوا اكثر مني. شو بدي اقول لهم؟ بدي اوعظهم؟ لا ابدا. اللي هو لبناني دمه لبناني روحه لبنانية، ما بقول له شيء، ما بقول له شيء لانه هو بيعرف، هو بيعرف. طيب شو بنقول لك الواحد فقد الامل وبلش يسب لبنان يمين شمال بلا ما ينتبه؟ لا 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 لا، ما يسب، ما بلا. قلت لك لبنان هيك، وحللها. شو يعني هيك؟ حللها، حللها يا عمي. اللي صار امبارح، اللي صار امبارح لازم نحن نكون هلا بلد مسكر وقاعدين على الطرقات عم نبكي، وما في شغل، والدولار عنا وصل لل100,000، وعم نقبر بعضنا على الخبز، وترمبات البنزين مسكرة. شو عم تحكوا؟ اللي صار امبارح كان لازم يكون فيه شيء 3000 قتيل واكثر، في بس 200. ثلاثة. ما قصة قتلة، ما قصة قتلة، هو اللبناني محمي، لبناني محمي، ولبنان محمي، وسمينا محمية. اللي عم يصير فينا نحن هون منه قليل. ذكروا عن أرض مقدسة. هي أرض مقدسة، ما قلت لهم، قلت لهم، قلت لهم لبنان وقت انحكى عنه بالإنجيل، ما بنساها قصة الأبونا اللي كان عم يخبر القصة، نبي موسى جاي على أرض الميعاد، قاطع شيخ جبل لبنان، قال له لربه، قال له يا رب هاي جبال، هاي جبال حلوة بدي إياها. قال له كمل، كمل طريقك، هيدي مش إلك، هيدي مش إلك ولا لغيرك، ولا لإلك ولا لغيرك، هي إلي، هي أرضي. ربنا دخيل اسمه هو لإله، هيدا هو الجبال لإله، هو نقاهم. يعني هو عامل لهم ال centre de gravité تبع الكون، منهم خلق الكون. فما حدا قد ما يعمل، قد ما يحفروا فيه، قد ما يحفتروا، عم يحفتروا. ما الحياة بتكفي ونحن رح نضلنا مكفيين، وانت بعدك بشغلك، والناس عم تسأل عنك انه انت صار لك شيء وبعدك. كتر خير رب، ما صار لي شيء، وصار لي شيء. انا كلبناني صار لي شيء كثير طبعا، انا انضربت بقلبي، بس السكين انطعجت. ما اللبناني ما بيموت، دخيل ما بيموت. لبناني قوي، لبناني قبضاي، لبناني محمي، محمي محمي، لبنان كله محمي. وشو بدي اقول لك؟ كله منيح. بتروق؟ بدنا ناكل. انا صار لي من الساعة 6 عم ببرم ببيروت، مستوي يعني، جاي لعندك ننبسط انا وياك. يلا يلا. إيه؟ ناخذ بعد قهوة بعد. خليكم. يلا نعمل لهم موسيقى و نعمل موسيقى ونسمعهم نشيد لبنان الكل يضل الضحك على وجهه. يلا. بتعرف قد ايه صار لي بيجي لعندك ولا مرة سألتك السؤال، ليش فول وحمص؟ ليش اللبناني بياكل فول وحمص؟ مع يمكن كيف اجت على تقاليدنا؟ ليش ما بناكل كرواسون ودونتس؟ ايه خليني هيدي ولا مرة سألتك اياها، استغربت. هو اللبناني بطبعه بحب الاكل، يعني اللي بيتروق الصبح بيض بقوارمة، ما بدها تروح معه الكرواسون. يعني بتحط له تلة كرواسون قدامه بتعرف طعمي ما بتزبط، يعني الكرواسون بياكلها بعد الترويقه بيتحلى فيها هيدي من الاخر. هيدا هو اللبناني. طيب شو اساس الفول وحمص؟ ليش؟ اساس ليه فول وحمص؟ في ترويقات كثير بلبنان، ما وقفت على الفول والحمص، بتعرف في المنقوشه، في عندك الكشك، ترويقات الكشك، في عندك الكنافه، بس مش وحده كنافه، اثنين كنافه، ما بدك. انت بدك اثنين تشبع بكره؟ يعني اثنين بس هيك. يعني اذا بدك اثنين كنافه كم صحن حمص بدك؟ انا باكل تشكيله. يعني ما بحب مثلا اكل حمص لوحده، اكل بتنقر شوي شوي شوي، بتكون ضيعت الشنكاش، يعني ما عرفت قد ايه اكلت، بتقول اكلت تروقت. يعني الترويقه طيبة، شو بتكون هي؟ اذا اليوم بدي اعمل لك اطيب ترويقه، شو التشكيلة؟ صحن صحن بنشوف. ما نعمل طبعا صحن بريدة. لا انت اذا بدك تاكل اجمالا، يعني اليوم اذا بدك تجيب منقوشه وحمص بتحس حالك شبعت وانبسطت. شبعت وانبسطت؟ صحن فول، صحن فول بس بحبه منقوشة زعتر. هلا طبعا واثنين كنافه تتخلص بحلايه. لا هيك بخبص. انا ما بحب التخبيص، يعني بمرق مع هيدي شيء ثاني، ايه ممكن، بس انه هيك ما بحب، انا طبعا ما بحب خبص. انت بتحط لي الضحك على وجهي كل ما اجي لعندك. مع انه ساعة تعرفت عليك ما كنت كنت طرقني جارة وما كنت عم بتضحك لي، شو صار معك؟ لا مش طارق انطوني، انت اللي ما بيعرفك بيجهلك. وحياة الله انت بيبي بس كبران. والله بيبي كبران عم بحكي جد. وانت شو بتشكي يعني؟ لا يعني انا اكبر شوي منك. طيب هيدا الصحن يلي بيسموه ال service بينزل مع كل ترويقه على كل طاولة. ايه. وبعده الكرم مثل ما هو شو ما صار، يعني عن جد ما بتشوفوها الا عند اللبنانية هيدي. ايه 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 ابدا ابدا، ما عندنا شيء نحن، هيك خلقنا هيك ربينا. يعني بدك تفني شعب كامل حتى ترشحه وتعملوا شحاذ وبخيل ونوري وتفنيه كله، يعني كله هيك تخلطه وتكبه تجيب شيء جديد من برا. قديش بيفتح القلب اللي صار، الناس كلها ركضت ساعدت بعضها، كل العالم من كل الضياع، في ناس من بعلبك، في ناس من طرابلس، في ناس سمعت حضرت اخبار، هالشيء ما حط لك الضحك على وجهك، يمكن خليك تدمع كمان. ليك هيدا طبيعي، هيدا اللبناني، هيك ربي اللبناني. ليك مرة بالزمانات كنا رايحين على الصيد، مع انه هلا وقفت الصيد لانه انا ما بقى احب قوص، كنا هيك اول ما انا فرقت طلعنا على منطقة اسمها الضنيه عند شاب صاحبنا وبلقى لنا على الطريق، هلا عم نصف نحن على الطريق، بتظهر مرة ختياره من تعيط تحكي وتعمل كذا. نزلت قلت لها يا تيتا ليه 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 زعلانة ماشي؟ قالت لي لا لا زيح على هالميله، انا ما كنت بفهم، زيح على عم تزبط لي الصفة الساعة 4 بعد نص ليل، مرة ختياره. قلت لها عم تزبط لي الصفة لانه بدي اقطع كميون زبالة عشان يضرب لي السيارة. بس هن صوتهم عالي هونيك شوي نقزتك. لا ما فهمت علي شوي البدلة كانت الصبح، فكرت عم بتخانق. قلت لها تيتا ليه ليه زعلانة؟ قالت لي لا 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 خليها بس زيحها هيك بدي اقطع كميون زبالة الساعة 3:30 4 مش الصبح. هذا هو اللبناني، ظهرت من بيتها لحتى تزبط لي الصفة، لحتى انا ما اتضايق. ما بتعرف بتعرف انت عامل تنفوت على موضوع الاكل، انت عامل خضه وطنية عالمية، الكل بده يعرف حمصاتك كيف بيطلعوا هيك، بس نحن متفقين تركينا هيدي سر المهنة. لا لا هيدي حقيقة ما بخبرها، هيدي مش حنخبرها لانه ليك غلطت مرة في كثير ناس بعثت لي صور وقلت ليك ها نحن بيزبط معنا، بس صدقني مثلك شكلها لونها لمعتها طعمتها مش معقول، يعني حبة الحمص حبة حد الثانية. هيدا الشغلة بيك علمك اياها؟ ايه بيي علمني اياها وما علمني اياها، لانه بيي علمني اياها، بيي علمني اياها وكنت شوفه بس اتفرج عليه، انا ما كنت حاططها براسي ومات، فصرت افكر شو كان يعمل شو كان، مرة 2 3 4 5 10 زبطت زبطت، بس كان الباز موجود هون. كم سنة خبرة؟ 40 40 40 يعني عم هيك هيك 36، يعني 36 دعكت، بس كان قبلها 6 7 سنين بروح اتسلى على اولاد يعني. يلا سمعنا الموسيقى الحلوة اللي بتبسط وبتريح. بحب كثير اجي لعنده، انا مش مخبر لتوني، وصلت هلا هيك بعد ما حكيت انا وياكم. خليني اخبركم، نحن اليوم program نا بلشنا على الساعة 6 الصبح، 6:00 كنا ببيروت، عملنا جميزه مار مخيل، روق روق جاي صور، خبي لي التومات وبعدهم. نزلنا على الساعة 6 عملنا جميزه مار مخيل، بس تفرجيكم اياها من بعد 4 ايام كيف الناس رجعت زبطتها ونظفتها. بالاخر كانت صارت الساعة 7:30، هلا صارت الساعة 8، ناطرين عندي وقت لازم ضيعه لأنه الساعة 10 لازم نكون ببش حمود تنرجع نعمل مساعدة لبش حمود ونفوجكم فرجيكم هيدي المنطقة اللي كثير حلوة، بحبها كثير من قلبي، صرت مصور فيها 3 حلقات. فقلت لازم اجي اشوف صديقي توني. ليش كل هالبداية؟ حتى ما تقولوا لي فلقتنا بتوني، بحبه قد الدنيا وبدي اصور معه فيديو بالجمعة والمش عجبه يزعل. 2 بدي افرجيكم قديش نظيف، قديش نظيف وانا ماني مخبر انه جاي. 3 بدي ارجع اعيد واعيد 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 انه اطيب صحن بليلة بتاكلوه بحياتكم بحياتكم بحياتكم. باكل صحن بالجمعة once every 7 days minimum، وبعدني بحس الاحساس اللي ما بحسه بحياتي، وبعدني بيرجف قلبي على هذا الموضوع. بلش يشتغل بلاي مع انه قلت له ينطرني، بس رح فرجيكم اول شيء الخضرة قديش حلوة والاجواء عنده قد ايه نظيف. اول ما تفوتوا لعنده عندكم كل الكرم الموجود هون، الزيتون، البندوره، الكبيس، اللفت، الفجل، الحر والنعناع، وبيشتغل معكم. ضروري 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 كلكم سوا تقولوا له thank you ل 24/7 Up. 24/7 Up مبادراته، دعمه، وقفته حدي عم بتزيد مرة ومرة ومرة. كل الفيديوهات ظل بقول لك merci thank you a million times حتى لو ف thank you لكل اللي عم تعملوا معي. طيب الفول يمكن الناس مش منتبهه، اول شيء هيدا الحمص اللي عم بحكي عنه، حبه حد الثانية، وبتشوفوا من لمعتها قديش مستوية. والفول ما لازم يتمعمس بالطنجره، مزبوط؟ لازم يضل فيه حبه تيدوب تحت السنان. ايه طبعا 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 طبعا. بدنا نرجع نعمل الغنية. يلا نعمل بعد في مسبحة. لك شو حلو، لك شو حلو، شو حلو. بيحرك المشاعر. بعدك بتشتهي فول، صار لك 40 سنة بتعمل فول وحمص، بعدك بتشتهي فول وحمص؟ وحياة الله بس يكون بدي اكله بتكون ريلتي عم بتشط هذا الصحن. بتشط ريلتي مثل هذا الصغار. رائع. روح روح عيد عيد. okay صباح الخير. هلا يلا next. عجبك بدي اثنين فول واثنين مسبحة؟ فكرة معي. ناخذ معي فكرة. هيدا بليلة، هيدا الصحن السحر. اعمل له للاستاذ ما في مشكلة، هيك بنصورهم كيف تعملوا مع توم، لانه انا ولا مرة صورنا لهم توم للناس. هيدا صحن السحر. توني انا بالفيديو اللي بال title، يعني بالعنوان تبع الفيديو، حطيت انه انت كنت زعلان، فبس الناس عم تشوفك هلا عم تضحك كثير مبسوطة، بس خبرهم انه انت زعلان من جوا لانه اللي صار بلبنان، بس الضحكة ما بتروح على وجهك. لا لا لا، لانك بتامن وبضلك مكفى. طبعا طبعا طبعا. بس بدي اقول لكم انه جيت لعنده على السيارة على الساعة 7:30، وكان كان كان هيك زعلان ومدمع، فانا بدي اقول لك قديش انت قلبه هلا مثل ولد صغير، ف بس ترجع الضحكة دائما ما بتروح. ايه طبعا طبعا طبعا، نحن طبعا بده يزعل الواحد، هاي مشاعر بتقطع. يعني الصبح كنت عم بتفرج على اشياء ضايقتني كثير، زعلت تضايقت، بس بدنا نمشي طريقه، بدنا نوصل له باذن الله. يلا من له ترويقته يلا للزلمه موجود. حبت ثلاث حبات توم، انا غاب على قلبي قشطت الكاميرا. من بعد ما يدق نحط شوية زيت، بس بفرجيكم هيدا الشيء. كنت بسيبه على الشمس، مش مثل الذهب. okay نرجع. حامض، هلا شو عم تعمل؟ مسبح. صح، اثنين مسبحة، صحن واحد؟ ايه اثنين. في شغلة على بالي فرجيكم اياها كثير مهضومة، كيف المحارب بيروح على الحرب وعنده سلاحه. توني عنده سلاحه، كل سلاح لشيء. عندكم فرد صغير للناس القراب، عندكم رشاش، عندكم للدبابات، عندكم للبيوت الكبار، عندكم يعني عنده كل العدة. خبركم. okay مسبح حامض، ثوم، طحينه، خبرنا شو الفرق بين المسبحة وبليلة؟ المسبحة في عندها ثوم وحامض وطحينة زيادة. بليلة ما بحط معها شيء، بس بهارات وزيت. انتبهتوا التمعوس ممنوع، بينخلطوا خلط، بيتغنجوا تغنيج. يعني انت بتعمل للفول مثل ما انا بعمل لك هيك، انت بتعمل للفول والحمص هيك. ايه ممنوع، ممنوع، حرام. okay حرام. ابراهام يزبك، hi، good morning and thank you so so much. هيك في حدا اعطينا فكرة كثير حلوة هلا. طالما صارك 40 سنة هيك نلعب لعبه، غمض لك عيونك، شوف اذا بتعمل لي صحن حمص وفول غير شكل. مجربها شي مرة؟ انا اوقات نقطع الكهرباء بكمل الشغل على عتمة عادي عادي، بسحب لك صحن من هونيك انا وبطلع فيك. ايه okay، عندكم جواب، جاوبتكم. بتعرف ليه بجيب علب من هودي انا؟ قليل تيجيبوا لك علب transparent. هلا next فول. هلا الفول. فات هلا زبون عم خبرنا عن فتة المقادم، هو ما بيعرف انه انا يوم ايه يوم ايه. شغله كبيرة. فتة السنات كمان. ايه ما تروح. خبرنا توني شو هن الاكلات يلي الناس بتجي لهون فول وحمص وشاكي، طيب شو هن الاكلات يلي ما في منهم الا عندك و spécial تا الناس تتعرفهم وتجي تطلبهم؟ هلا في عندي البيض معلية، هذا البيض معلية ما حدا بيعمله، ما حدا بيسترجي يعمله، ما حدا بيعمله بلبنان، بيض معلية ما حدا بيسترجي يعمله كمان بذات الوقت، لأنه البيض معلية أكبر من حجمه، يعني الكوست تبعوله ما بينجاب، فأنا عامله هيك بس فنجرة. هيدا شيء حقيقة أنا تفوقت على حالي فيه. شو عنا كمان؟ وعنا اللبنة مع لحمة وبصل. ايه هيدي غرامك هيدي، يعني كيف انا البليلة انت هيدي، بتحط صحن لبنة حدك قبل ما تنام؟ هي بتعرف شو قصتها هيدي؟ هيدي يا سيدنا، عندي ستي من جنوب، ف نحن وصغار كانت تعملنا أكلة، بيقولوا لها هن بيقولوا لها سفيحة، ف كانت تعمل شيء مثل هيدا وتخلطه مع لبن وتحطه على مناقيش وتحطه بالفرن. فقلت انا يا صبي تعا جرب شيء قريب عليه تقدر تشتغل فيه يعني على طول. فعملت هيدي الخلطة وجربتها مع اللبنة، شو طلعت؟ رهيبة رهيبة جدا. لبنة بصل ولحمة. ايوه. في كمان drive through. رائع. انا اعطيه خضرته للزلمه. كمان؟ ايه. يعني حتى لو طالب take away بده ياخذ معه خضرة. ايه طبعا. يعني هو دفع حق 4 صحون بس هو في خضرة خرزانه. إيه الخضرة تبعيتهم. نفقس لها هاي الفقسه. نفقس لك هيدي الفقسه تنسكر له اياهم بنايلون. يلا حط له الخضرة. يلا. كل هول. اسم الله اسم الله اسم الله اسم الله. لك لو صار حقها 100,000 بتضل رخيصة. اشكل شيء المصاري. البصلات كمان. ايه يا هلا. ليش البصلة بتغسلها؟ لأنه لقطها من برا. عرفت كيف؟ اها. رفاعي؟ نصين. خضرة؟ يا ريتك حكيت من قبل. رفاعي؟ يا رفاعي. تعال. خبرني شي بهالوقت تما نرجع نسوي الخضرة عن جديد. يلا بضل عندك اخبار. يلا شو بدي خبرك خبرك؟ بدي اقول لك في عندنا حمص بلبنان؟ لا، عندنا كمية ما بتأدي الإنتاج المحلي. يعني ما بتأدي الاستهلاك المحلي بمنطقة وحدة. okay. ايه. لا ما عندنا، ما عندنا. حمص وين بنجيبه؟ الحمص في عندك أنواع. هلا عم ينشغل بالحمص المكسيكي. طيب هن بالمكسيك عندهم بليلة؟ خبرة خبرية أجمل؟ ولا بتضحك؟ يلا. طيب الفول الموجود بالسوق فول إنجليزي كله. فاهم؟ مشيله إياهم اثنين اثنين. فول إنجليزي. الإنجليز ما بياكل فول العالمي تجاري. الفول هي إنجليزية، ما بياكلوا فول. ما بياكلوا فول. لا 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 لا، لدرجة بيجي لعندي عالم بيتفاجئوا كيف الفول عندك. بيجي عندي عالم انجليز لهون، بيقولوا لي شو عندنا، ما بيعرفوا شو هو هيدا، بياكلوا منه ما بيعرفوا شو هو. سبحان الله. طيب هيك نعطيه صحنه ل يبلش ياكل. هيدا بالمعلقه. كمان من هون لشو؟ وين راحوا؟ شو هن؟ كل السلاح تبعك. سلاح. هلا صاروا على الغسيل. ايه. ايه. كل واحد لشيء او كلهم مثل بعضهم؟ لكن بلا لا، في تقريبا كل وحده لشيء، يعني في عندي مدقه خصوصي، في عندي مدقه خصوصي للطلبيات الكبيرة. هيدي بتفرجيك اياها ولا مرة شايفها انت. وعندي مدقه لصحن واحد مثلا لهون، عندي مدقه للحمص، عندي مدقه للفول. لا لا كل شيء له. في اوقات في مدقات ما في استعملها بغرض معين. على القد؟ ايه. كيف بتسيبهم على القد؟ ما كبينا ولا نقطة؟ لا صار هيك يعني. عم بقول لك على التايمة. هلا بدنا نعمل واحد مسبحة لأنك إيه. واحد مسبحة لأنه؟ ايه. ايه مع الصوت بدك تعمل لي موسيقى. ايه ايه طبعا. شفاعي شفاعي، واحد خضرة للاستاذ هذا. يلا انا وانت عن جديد. يا هلا يا عيوني، يا هلا. هاي مثلا هاي الدقة بستعملها لهيك شيء، يعني ما بدي دق فيها طول. هذا الخلط بس. ايه بدي احرك. يلا music time. وصلوا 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 طلوا. هلا. طيب بعتقد خلص خلصت البطارية تبع الميكرو. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالتريق عند ابو شادي. انا عندي صحن بليلة حتى اكل لقمتين، لازم خلصوا. بنلتقى مثل ما قلت لكم على الساعة 10 in 1 hour and a half.